الأفلام اللي إحنا شفناها جدا مميزة. الحلو فيها إن هي دولية من كل مكان بالعالم، من الدول العربية إن كان لبنان ولا السعودية ولا مصر، ومن الدول الأجنبية والأوروبية. ففي مزيج من الثقافات المختلفة، حتى اليابان في فيلم ياباني، وفي يعني ميكس لطيف. حرصوا المهرجان هنا إن هم يجمعوه تحت سقف واحد. ويمكن هذا الشيء الجميل في المهرجانات، إن مهما بعدتنا الجغرافيا دائما تقربنا الشغف الفن وحب الفن. خلينا نقول انه معروفة طبعا مصر منذ الازل ان هي عندها عشق وحب للسينما ولمشاهدة الافلام وللتمثيل وللفن بشكل عام. ما نقدر نقارن ما بين اي دولة عربية ومصر، وهذا شيء يعني مش ضد احد ولا احسن من احد. كل واحد بينتج على حسب الجمهور ايش يحب، على حسب كمان العدد السكاني، الاقبال لصالات السينما. فهي السينما المصرية طبعا متقدمة كمان بحكم ان هي يمكن من اقدم السينمات ومن اقدم الناس اللي قدمت الفن في الوطن العربي. بس هذا ما يمنع نهائيا انه المغرب جدا متطورة، خصوصا في دول شمال افريقيا جدا متطورة، وقربها الجغرافي من الدول العالمية كمان والدول الأوروبية مخلياتها يمكن متطورة از تكنيكال اكثر كمان من الدول العربيه الباقيه. وبعدين المواضيع اللي تطرح في السينما المغربيه اجرأ واصعب. هي عموما مهنة التمثيل مهنة صعبة، واللي اختار مهنة التمثيل هو عارف ومتأكد انه هو راح يواجه ظروف مختلفة وصعبة، سفر، سهر، مرض، يعني كل ظروف ممكن تتخيلها ممكن تصير في العمل الواحد، وفي ظروف نفسية وظروف مادية. هذا كله يأثر على الممثل. ما أعتقد أنه في أي مكان في العالم في ممثل عنده كل السبل الراحة والتساهيل اللي تصير في العمل. كل عمل عنده ظروفه. في أعمال حتى لو الظروف الإنتاجية في العمل ممكن تكون رائعة، ممكن يكون ما في كيمستري بين الممثلين، ما في نص ممتاز، ما في. فأعتقد أنه الفنان المفروض أنه هو يتقبل أي شيء ويكون جاهز لأي مصيبة ممكن تحصل وأي ظرف ممكن يصير. بالنهاية هي من المهن الصعبة جدا الموجودة، فما نقدر نقول إنه إيش العوامل اللي راح تساعد الممثل، لأنه كل شيء ممكن يصير في أي وقت للممثل، للعمل، للإنتاج، للإخراج، للمعدات، للقصة، لأي شيء. فإحنا الله يعيننا. نحاول قد ما نقدر إن إحنا نقدم الماكسيمم اللي نقدر نسويه تحت أي ظروف. كان طول عمري أسمع عن الشعب المغربي وطيبة الشعب المغربي، وإحنا أوريدي يعني نتقابل في حول العالم في بلاد مختلفة، بس عمري ما تخيلت في يوم من الأيام إني راح أجي المغرب بسرعة كده. وحابة جدا الظروف اللي أنا جيت فيها المغرب، إنه الظرف فني فيأثر فيني أنا كمان، لأن هذا شغلي وهذا شغفي، لأن أقابل ممثلين ومبدعين في البلد. وغير كذا كمان صادف اليوم اللي جيت فيه هو عيد الاستقلال المغربي، فكانت الفرحة فرحتين، وشفت كيف الشعب كان مبسوط ومرتاح. شعب جميل، أنا جدا مرتاحة. والبلدة على قد ما إن هي بلدة كيوت وبسيطة، بس جغرافيا جميلة، جوها جميل، الناس هنا جدا طيبين. حقيقي شكرا والله، تركتوا انطباع رائع. ويمكن هذه أول مرة أجي المغرب ومش آخر مرة مستحيل، هذا إذا ما نقلت عندكم يعني. فيعطيكم الصحة، وشكرا على الاستقبال الجميل وعلى الكرم وعلى اللطف. وحابة جدا أن أنا أكون دائما متواجدة في المغرب وأشهد هذا العرس الفني الجميل. وأنتم ما شاء الله كمان مشهورين بالمهرجانات وبالتجمعات الفنية، فإن شاء الله يكون لي تواجد أكثر الفترة الجاية.